بكم مشاهدينا الاعزاء عشاق تفسير رؤى الاحلام. معكم سما لتفسير الاحلام. النهارده هنتكلم عن رمز مهم قوي وبتبقى رساله من عند ربنا، هي رؤيه الدود في المنام، اكل الدود في المنام. لو حلمتي انك انت بتاكلي اكل الدود في المنام، اكل ولقيتي فيه دود او شفت دود بيطلع من الاكل، فده مش معناه منظر او حلم ضايقك وبس، لا، ده بتبقى رساله انذار وتحذير. ممكن يكون في حسد هيطولك او طالك، او ممكن سحر مأكول هيحصل لك او حصل لك. في الفيديو ده هنفهم مع بعض معنى الدود في الاكل، وامتى يكون الحلم رساله لازم تاخدي بالك منها. واي حد عنده رؤيه تخص الدود يكتبها لي اسفل الكومنت وانا هفسرها له. وما تنساش باللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد. هنا في حلم مثلا، زي مثلا لو حلمتي انك انت بتاكلي حاجه وفجاه تلاقي فيها دود، ساعتها تقومي من النوم مفزوعه، هو انا اكلت بجد دود ولا بطلع حاجه مأذيه؟ بصي يا جميله، الدود في الاكل في الحلم مش دايما شر، بس في اغلب الاحيان بيكون رساله من عند ربنا، بتكون رساله فيها انذار بسحر مأكول او مشروب مؤثر عليكي، خصوصا لو الاكل كان شكله عادي وفجاه ظهر فيه دود. يعني لو شفتي نفسك بتاكلي الدود ومش قرفانه منه، بيبقى فيه طاقه سلبيه داخله عليكي، ربما حسد او سحر داخله على جسمك وانتي مش واخده بالك، فالمنام جالك رساله انذار، خدي بالك. ولو شفتيه بيخرج من الاكل قبل ما تاكليه، فبتبقى برضو رساله انذار ان في حسد، في سحر هيبدا يتعمل لك، فخدي بالك، خدي بالك وخدي حذرك، ما تاكليش من اي حد ولا من ايد حد، لان كده حد بيدبر لك ما كده يعمل لك سحر مأكول. يبقى ربنا نجاكي من اذى كان هيدخل فيكي. اما بقى لو اكلتي وبعديها حسيتي بتعب في الحلم، فده معناه للاسف ان في اذى روحاني لسه مأثر عليكي. يبقى انت كده ربنا بعتلك رساله انك انت لازم تتابعي رقيه وتمشي على ورد معين من القران وتحصني نفسك عشان الاذى اللي عندك ده يخرج. يبقى ربنا بعتلك اشاره. لو انت متابعه رقيه، بتبقى رساله ان الحاجه اللي عندك دي سحر مأكول وعمل لك كشف منامي ولازم تتابعي رقيه. يعني بالمصري كده، مش كل لقمه تبان حلوه تبقى هنيه، ولا كل حلم تتقرفي منه يبقى ملوش معنى. ده ممكن يكون ربنا بيحذرك وبيكشفلك ان في حاجة غلط داخلة جسمك، بس عن طريق الحلم. حلمت قبل كده بالدود في الاكل؟ احكي لي حلمك في الكومنت وانا هقولك هو مجرد حلم ولا جرس انذار من السماء. ممكن تكون رسالة ربانية وممكن تكون بشارة. معكم سما لتفسير الاحلام. ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة، واذا عجبكم الفيديو ما تنسوناش الاشتراك في القناة.